شاءت الأقدار أن يتربع على عرش الصدارة بلعبة الكاراتيه بطلا للولايات الأمريكية المتحدة لعام 2017 المغترب العراقي حيدر. وتوج حيدر بطلا ل3 سنوات لولاية تكساس الأمريكية في الكاراتيه. العراقي حيدر، وبعد نجاحات متكررة، أصبح رقما صعبا في تلك اللعبة على مستوى اللعب والتحكيم، حيث اعتمده الاتحاد الياباني خبيرا للكاراتيه لكفاءته وتميزه، واعتمد أيضا حكما في الاتحاد الأمريكي للكاراتيه. التجربة العراقية بصراحة في مجال الكاراتيه يعني ما لاحظت انه هناك اي تجربة عراقية، فهذا الشيء دفعني ان ادخل في هذا المجال وان اكون يعني امثل بلدي في امريكا. فهذا الشيء كان بصراحة كان تحدي كبير، لكن الحمد لله انه قدرت ان اصنف حكم في الاتحاد الامريكي، والله وفقني وشاركت في بطولة الولايات المتحدة. فهذا الشيء اللي يخليني فخور في جنسيتي العراقية، أنه أكون حكم عراقي أحكم في الاتحاد الأمريكي ومدرب معتمد. Silver medalist Eva Alexander. Okay، اسمع كلام المدرب، okay؟ وهاي لا تسويها من هنا، هاي مالت الرجل، okay؟ الاورومواشي هسه short, don't do it, okay? Listen to the sensei. It's time. Let's go. It's time. باوع، 1 2 3، فاروق، 1 2 3، sensei. حيدر المولع بلعبة الكاراتيه نقل تجربته لأولاده الثلاث، فأصبحوا هم الآخرون نجوما فيها وحصدوا جوائز وميداليات متعددة، فكانوا بالصدارة في كل منافسة وبطولة يخوضونها على مستوى الولايات الأمريكية المتحدة. Silver medalist Leith Hayder. فلا غرابة أن شاهدناهم نجوما عالميين مستقبلا، كون الجميع أشاد بمستواهم الرياضي وأدائهم المتميز بلعبة الكاراتيه. I worked with all three boys today. I think they all have a bright future ahead of them. This is hard work, what we do. Luckily, they have a father and a coach who's very good at what he does. He's a good teacher, good instructor. You can tell that these boys have been taught the basics very well. And we just have to expand from there. We have to work with what Sensei Moshin has done. And I know he'll continue to work with them. We'll continue to work with them, get them as far up the chain as we can. Silver medalist Leith Hayder. And والله بديت انا العب هاي اللعبه من بابا قام يشوفني، يعني هو من طلع على التلفزيون واصدقائه وهاي، وبعدين مره اخذني حتى باع وياه اشوف الهاي، شفتها قلت هاي حلوه، بديت ابدي ويعني صعدت درجات، واتمنى هم اصير بالعراق وارجع للعراق واشارك هناك بطولات. العراقيون حيدر وأولاده، وبالرغم من اشتداد المنافسة إلا أنهم استطاعوا أن يحصدوا أعلى المراتب بلعبة الكاراتيه ويحملوا علم العراق ويمثلوه أفضل تمثيلا. من ولاية تكساس الأمريكية، نشوان هاشم، العراقية.